عليكم شباب، ربي يوفقكم. اليوم جايب الحاسبه وياي وارباح الدجاج مال اللاحم، لان الفيديو هواي صار عليه لغط، فحب اوضح اكثر متابعيني ما عندهم علم، فخير الناس من انفع الناس. نحسب شباب على الالف دجاجه ايش قد تربح، واخر ولد خلينا نحسب الف دجاجه ايش قد تربح. راح اقول لك اياها، ما اشتري الف، راح اشتري 1250 كتكوت في 900 دينار. الكتكوت ب900 يساوي 1,125,000 دينار. زين هذا ايش قد ياكل بالشهر؟ ياكل طن و800 كيلو. هذا 30 يوم، احسب لك فقط 30 يوم ياكل طن و800 كيلو. يروح طنين ياكل طنين. الطنين ايش سعرهن؟ سعر الطن اللحم اخوان 525,000 دينار. الطنين سعرهن 1,050,000 دينار. زين هذني 1,125 ضيف فوقاهن 1,050,000 يصير 2,175,000. ترى ما نحتاج للحاسب، احنا حاسبه 2,175,000 دينار. روح 2,200. تمام. هسه انا عندي 1250 طير. روح اعطي هلاكات، انتبه جماعه الهلاكات، انطي هلاكات وخسائر 250 طير. تمام. 250 طير راحن هلاكات. ايش بقى عندي؟ صفيت هذا الشهر كله ألف، وصلت الوزن كيلوين و200 إلى كيلوين و300، إلى كيلوين أو كيلوين. إذا كان مربي ضعيف يوصل كيلوين خلال شهر. وإذا هذا الحكي ما تصدقه روح اسأل أهل الحقول يا حبيبي. أخيك عنده معرفة كاملة بهاي المصلحة. بس ما حد ما يقولها. ليش؟ لأن يقول لك خاف ينضرب السوق، أو خاف واحد يعرف مصلحتي، أو كذا وكذا من هاي القبيل. حنرجع نقول ألف دجاجة أسوق 250 طيت هلاكات، صار مايتي 2,175 1,200. نقول أبدأ أسوق للسوق. سعر الكيلوين الدجاج بيش؟ أقل دجاجة تنباع ب6,000 دينار. راح أحسب لك إياها بالأقل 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 بالأقل. أبدأ أبيع الدجاجة ب5,000 دينار. أنا عندي ألف مصفي، منطي هلاكات 250. هاي 5,000 دينار في 1000 دجاجة يساوي 5 ملايين. زين أنقص جد من عندهن، أنقص من عندهن 1,200,000، باقي 1,800,000 بالجيب. وقف باقي 1,800,000 ربح شهري. ما أريد هاي 1,800,000، أريد أطي بعد 800. خاف انطي بيطره وكذا وما ادري شلون. 800,000 دينار بيطره وهيك شيء متابعه. راح يصفى لي 2,000,000 صافي عدا ونقطا، ما بيهن 1000 دينار نقص. طبعا بيهن هواي طيت زايد، بعت الدجاج بالخساره، وهذا ارباح الدجاج اللحم. واني بخدمتكم وتحياتي لكم شباب، ربي يوفقكم.